صباح الخير، تعالوا نعمل البانيه المشوي الخطير واللون الحلو ده. وتعالوا نشوف عملناه ازاي بطريقة سهلة وبسيطة جدا. تعالوا نشوف مع بعض. جبت البولة وحطيت فيها معلقة كبيرة من صوص الباربيكيو، وكمان معلقة كبيرة من الصويا صوص، ومعلقة كبيرة من دبس الرمان. من كل حاجة معلقة كبيرة كده مليانة. تمام. وهنحط معاهم معلقة صغيرة من العسل الأبيض، وكمان هنحط بقى الملح، فلفل أسود، ومعلقتين صغيرين من البصل البودر، معلقتين من البابريكا المدخنة، ولو في توم باودر تقدروا تضيفوا، بس انا ما ضفتش توم باودر، عملتها بالبصل البودر بس. ما بحبش التوم البودر قوي مع الفراخ، مش كل وقت يعني بضيفه، ولكن لو حابين تقدروا تضيفوه. كان عندي زعتر كده فريش حطيت، ولو ما فيش بحط الزعتر المجفف عادي خالص. وبعد كده بخلط بقى البانيه بالشكل ده معاهم، وبسيبه كده في التتبيلة دي في التلاجة. ولو مستعجلة عليه انا بشويه على طول وبيطلع برضو حلو جدا، بس طبعا التتبيلة بيكون شرب منها وبيكون احسن كتير. هسيبها كده شوية في التلاجة، يعني انا سبتها بصراحة ساعة، بس ممكن تسيبوها ليلة كاملة. هنحط بقى معلقة صغيرة كده من زيت الزيتون، وقطعة كده من السمنة صغيرة جدا، سمنة بلدي طبعا. وهنبتدي بقى ننزل كده بالصدور بتاعتنا لما يعني تسخن كده شوية، ننزل بالصدور على طول وتتشوح بالشكل ده وتاخد اللون الخطير اللي انتوا شايفينه ده. طبعا قدموها جنب اي حاجة انتوا بتحبوها، والف هنا وجربوها وقولي رأيكم في الكومنت.